عليكم. وجد اللي بدات بريباري لي بدا اش غادي كنت نقلعوا ديالك غادي نقعدوا ساعه باسكو كل بواط فيها 5 تعليمات. ها شنو نوجدوا لي بواط نقلعوهم ديريكت صح ما كتبش كيما قلت لك. السلعه الشباب بزاف صاحبي الله يبارك. السلام عليكم، مرحبا بكم بجحالتي مباشرة من المحل مستغل مع الساعة تشير إلى تمام 6 بتوقيت مستغل. مرحبا بكم، بارطاجونا هذا الفيديو، بارطاجونا هذا الفيديو في كامل لي جروب تاع الشناوة تاع الأفغانيين تاع مرحبا بكم. هذا اللايف سبيسيالمون تاع الساعة اللي رانا دايرينها بري شباب في الديتاي وميم طون دايرينها بري في الجمله. صافي دروك غادي نلونسو لكم بري تاع الجمله وبري تاع الديتاي. ما تنساش بارطاجي هذا الفيديو في كامل لي جروب، في كامل لي جروب اللي دخلوا دروك. وراه كاين مسابقه، دخلوا الباجا راه كاين مسابقه، رانا داير مسابقه تربحي منها 6 ملايين. دخلي باجا تسيبها الاولى مسابقه هذه للتذكير برك. شل ان شاء الله بربي ان شاء الله. بونجور دو مارسي، تحياتنا ناس مارسي. بارطاجينا كاع في بارطاجينا كاع في لي جروب، بارطاجي كاع في لي جروب. غادي نوريكم هاد الساعه كتريه تاع الرجال وتاع النساء. وغدوه ان شاء الله فاني راه داخله، غدوه ان شاء الله غدوه ان شاء الله فاني راه داخله واصله سلعه جديده ان شاء الله بربي. الصباح ولا العشيه ان شاء الله توصل. راني داخله انا. بارطاجينا هذا الفيديو ملي توصل 1000 نبداو نهضروا. بارطاجي هذا الفيديو، بارطاجي هذا اللايف، قلت لهم فيديو لايف في كل جروبات. هيا بارطاجيو اللي دخلتوا دروك بارطاجيو. هيا اللي يبغونا، هيا اللي يبغونا، هيا بارطاجي راكم ساجين. شتو حالتي يبغيكم الوحده تاع الصباح قاعد، 3 تاع الصباح قاعد، 4 5 6 7 24 نخدم معاكم. بارطاجي الفيديو في كامل لي جروب. بارطاجي راه كاينه السلعه الشابه، وهذه السلعه دوموندي 1000. هذه السلعه دوموندي 1000 مشاهده. زيدوا رانا 683. زيد بارطاجي انت اللي دخلتي دروك بارطاجي. هيا اللي بارطاجينا بارطاجي هذا ماك بارطاجي. علامه حش في سكيده ان شاء الله بربي. زيد بارطاجي رانا 690، رانا 692. زيد بارطاجي 700. زيد بارطاجي عندكم. بارطاجي تحياتنا لكل ولايات الوطن. زيد بارطاجي. زيد بارطاجي. زيد نصرف بدات توجد لي السلعه، بدات تحمي فيها، ديرها في الميكرو اوند راهي طايبه وزيد حميها. نبداو من الفوق. زيد بارطاجي رانا 760 على الصوره. زيد بارطاجي. سمحوا لي على كل حال حنا ندوموندو بارطاج باش لي فيو يطلعوا وباش نوريكم السلعه ان شاء الله بربي. خليك معكم نبداو ان شاء الله. راه كاينه السلعه، هاي السلعه راه كاينه السلعه ان شاء الله باذن الله ما شاء الله. وغدوه فاني غدوه نزيدو نكملوها غاديك السلعه. بارطاجي. زيد بارطاجي رانا 800 رانا 840 رانا 850. زيد بارطاجي عندكم لي فيديو. بارطاجي رانا 870. زيد الساجات تاوعي وراهم الساجات اللي فان جي حاليتيم. زيد راهي 900 ارمي حاليتيم. هيا زيد شارك. زيد رانا 950 باقينا 50 ونبداو. هي صاي. زيد بارطاجي. زيد 980 بالخف الله يبارك. قلت لك لي فان تاعي الله يبارك. 994. 1020. نبداو باش نبداو نصرو. نبداو بسم الله. هكذا تشوف التليفون غير مني غايه.
السلام عليكم مرحبا بكم. معكم حاليا ما تقدرش معايا تعال ندخل منا. هاك الساعة كي دايرة. الساعة كي دايرة. هاك تبان غاية. شوف هذه جملة 35000. هذه جملة 35000. كي دايرة جلد وكل شيء، جلد هذه فيها الانسنان كل شيء. دارت 50000 ديتاي بالجملة دارت 35000. دارت 35000 بالجملة. فيها شحال من موتيف وشحال من الكولور. بونجور بونسوار صافا الحمد لله تهلاو في الحاجة. هذه 35000 50000 جملة. ترونتسان ميل جملة. هذه كي دايرة 35000 جملة 50000 ديتاي. صافي كل قابسة راه فيها 10 تاع لي موديل. هذه كي دايرة الساعة 35000 جملة. فون بلو. نساء رجال اللي راكم باغيين تعاودوا البيع على رواحكم في دياركم، عندك طابلة عندك حانوت مرحبا بك. 35000 جملة هذه دير 150000 برا. 50000 ديتاي. نبيعو ديتاي جملة ياك؟ هادي ردي صافي. معليش كمليتي مع الفريزون. هذه كي دايرة هذه في بلو. راه كاين بزاف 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 صح. المارو ما وريناش المارو يعني. مارو ما وريناش. مارو. مارو هي اللي عندك. هذيك مارو شوف كاين مارو اخر. كاين مارو شباب بزاف فيها فون بلون. هذه كي دايرة 35000 جملة. هذه كي دايرة ماشي من الرقيقة هذه اللي من الغليظة. شوف كي دايرة جلد وكل شيء. هذه دايرة 35000 جملة وبالديتاي دارت 50000 ديتاي. نروحو للموديل واحد اخر في الشبوبي هما كاع شابين. بوردو. هذه كي دايرة هذه بوردو. عقلانسين هنايا. هذه كي دايرة 35000 جملة و50000 ديتاي. معليش صوري على روحك اختي. صوري على روحك اختي. مرحبا بك اختي ماكش كاع مشكل. 35000 50000 ديتاي. لا كاع تلبسو كاع تعاودوا البيع. هذيك هذه النوار تاعها كي دايره مهبوله 4 سيزون. 4 سيزون كاين بزاف لي موديل. هذيك 4 سيزون كي داير هذيك 4 سيزون ديال علا. هذيك 50000 ديتاي 35000 جمله. نزيدو شافيها حطينا دروك باقي البلو تاعها. البلو تاعها اللي كي داير 35000 جمله 50000. شنو ما وريناش دروك النوار بدلناها صاي. نروحوا الانتقال معليش كاين موديل اللي ما جبناهمش. كاين هذه كي دايره مهبوله شوف كي دايره 35000 كسموه بالجمله 35000 وبالديتاي 50000. هذه بالكتان بالجين هذه شوف كي داير براسي تاعها الجين. اللي عندهم الرجي والله يسهل. شباب بزاف 50000 35000 جمله صافي كاع تاع الرجال 35000 جمله 35000 جمله. مروه ملي تكملي هادو كاع تجيهم في هذيك شوف كي داير بلو متينه وكل شيء. اللي دخلوا دروك يبارطاجيونا الفيديو في كاع لي جروب في كامل لي جروب. الحانوت شي لاري خمستي. الحانوت هذا الحانوت هاي في الباجا. هاي كي داير بوردو هذه وريناها صاي. كاين بزاف لي موديل راه كاين. هذيك صافي. هايك ساعة في السبور كي دايرو 50000 35000 جملة 35000 جملة 35000 جملة 35000 جملة غلط ومن بعد 35000 جملة. هاي 35000 جملة شوف كي داير 50000 ديتاي. هايك حمرا كي دايرة هايك حمرا كي دايرة شباب بزاف حمرا. هذا بلاستيك هذا هذه دارت فالي 35000 جمله. كاين لي موديل غالب كملوا الصباح. كاين لي موديل اليوم لا غالب كملوا الصباح. صحاب الجمله داوهم الصباح عليك كي داير. الجايه في البرون شوف كي دايره
اللي عجباتو يدير كابتير ديكم اللي باش تعجبك دي كابتي ديكم باش تسهلنا المهمه. دارت 35000 جمله و 50000 ديتاي. 50000 ديتاي، حاجه شابه بزاف. المهم راه كاين بزاف لي موديل، نروحوا باش ما نطولوش عليكم اللايف، نروحوا الموديل وداخل، نروحوا الموديل اللي رخيص عليه. الموديل اللي رخيص عليه فيه لاكوست. لاكوست شوف كي داير، 6 تاع لي موتيف فيه. هذا فيه 6 تاع لي موتيف. هذا دار 30000 جمله، 30000 جمله. هاي كي داير 30000 جمله. هذا اللي يدي فوق ال1000 نديروا له السومه كاع واحد اخرى. هذا 50000 ديتاي و 300 جمله. شافي هذا فيه لاكوست، فيه لاكوست. امبوريو الماني، وفيه رولكس، وفيه في بيما. الامبوريو الماني، في الامبوريو الماني ثاني. وري لهم هنا امورا في البيما، في رولكس، شا كاين فاني في الداخل ثاني فيه امبوريو. وكاين هذا فاني يديروا في فيرزاتشي. فيرزاتشي هذاك فيه النوار وفيه هذا فاني فيرزاتشي شباب. هذا 30000. هذا دايرين 35000 نتوما. هذا ماشي 35000 30000 نصرف. صح. هاكا 300 تما. هذيك الساعه كي دايره 300 جمله. هذيك تعاود على روحك البيع. 300 جمله 50000 ديتاي. طابله صغيره تعمرها منا راك خدام على روحك. وفيها لي كولا ميزي كولا كي داير مهبول. هذه حنا في الديتاي كنا نبيعوها 80 100000 60 كيما ديرها تبيعها. هاي كي داير تبان غايه. هذه 70 ما كاينش تقعد. ما تقعدش. هذه 300 جمله صافي. 300 جمله. وين نروحوا منا. شوف منا. عاونينا ياسين واش تشوف فينا. روح عاوننا. ومن غتعاون فد معاهم. خليك هذيك هي الجلد. هذه حزامه تاع الجلد 35. هذه 35. هذه ما فيهاش 35. 50 جمله. هاك فيها المارون تاعها شباب بزاف. هذه فيها المارون تاعها. كل واحد ويبغي يقول تاعه. 35000 جمله 50000 ديتاي. هيا لي السبور. هذه كاين المارون تاعها شوكولا، مارون شوكولاته. شكلاط 35 50 جمله. زيد شوف. كاين فاني فيها تاع كتان. هيا ميليتير، حب العسكر الغربي، الجندار تاع الطريق، وزارة الدفاع، الرادار. امالا تحققكم. هيا صالحكم. هي جماعه ترواسون وين راكم؟ تحياتنا الناس ترواسون. هيا لينايا 35 ساعه كيما هكا. 35 تزعق عليا 50000 ديتاي. وتمشي وكل شيء. شي تاع اللي ديرها في دوره تحبس لك وكل شيء. صح. خاط في الكرينه. هيا اللي دير. هاي تشوف ياسين في كل قابسه دير الموديل تاعها. ما تخلصش لي موديل. صاي تشوف دي هذا القابسه عندك. زيد شوف. كاين هذا الموديل. شحال دايرينه؟ 35 غير هذوك تاع لي بريم بعد بدلهم. صح 35. هذه شوف كي داير. هذا بدا. هذا هاي كي داير الساعه. كي داير بدا 35 جمله. المهم اللي بالجمله تبقى 45000 ولا 50000. هذه شوف كي هي. هذه 50000 و 35 جمله. هاليك كي دايره 35000 50000 ديتاي. صح. هذه كاينه صافي. كاين ميم كولور هنايا. خليه هنايا. ورا القبصه تاعها ديرها هنايا. نزيدو نروحو الموديل وحده اخرى. نروحو الموديل. كاين واحد الموديل شباب بزاف. ها هو شحال هادي يا مصروف؟ هادي 35 تبع معايا. هذه كي دايره. هي 35000. هي 35000 50000 ديتاي. تبع معايا. هذه تبغي تنقص منها ولا؟ شوف كي دايره. دير كيما هكا تحلها بيديك. هاي تزيد تقلع جلده. تقلع. شفتوا وتعاود. حاجه سهله مهله. 50000 ديتاي و 35000
جمله الجمله هي اللي هنا صح. هذا الموديل شباب بزاف هذا. زيد صح روح من الفك هيا ليكيليبري تما في الطراهم. صح راني جاي. المينيتير نعاودو نولوا المينيتير العشاق المينيتير. لاستيك بغات نضحك تتعب صاي. هذه كي داير المينيتير 35000 35000 35 35 اقل 12 فوق 12 فوق 12 ولا لك جمله 35000 50000 جمله 50000 جمله صح. هذه فيها كاع كولور واحد. فيها المينيتات على مارين هي في البلو. كاين المينيتات على مارين وكاين تاع البوشات وكاين البحريه افياسيون كان هكا نصرو او كاين البحريه وكاين كاين طيران تاع الافياسيون. طيب مازال ما نوصلوا لهم. هادو تقيسوهم ماشي. هذه الباسيت تاعها. هاي الساعه كي داير الشكوب عرض وطول عريضه 35000 و50000 دير الزوم دير الزوم 50000 ديطاي شابه بزاف وفيها كاع لي كولور. فيها كاع لي كولور الاحمر الاخضر الاصفر البنفسجي البرتقالي ياو كل شيء خوخي ياو كل شيء. غوز مينيتير انت عارف غير غوز مينيتير مع الحكايه لك غوز مينيتير. نروحوا في الواعر. الواعر يبدا منه هذيك فيها المارون. هذيك كي داير هذيك 35000 الجمله 35000 ديتاي كاش هذه مش 50 صفلهاش. هذه مش هذه راك صعيب فيا. هذيك 35000 ديتاي شحال قلنا ديتاي 50000 هذيك كي داير. هاي القوات الخاصه هذيك 35000 شباب بزاف هذه 35000 50000 ديتاي صافي 50000. انا باك نضرب من يدي صاي. كاين بزاف لا والله كاين بزاف. كاين 10000 ساعه 10000 ساعه في انتظارك. هذيك 35000 هذيك غنوري لكم كيما هاك سمحوا لنا. هايك بلو كي داير هذيك بلو مهبوله 35000 هذه في الغليظه ماشي هذيك دير دقيقه. ايضا بارطاجيو لنا الفيديو عندكم. بارطاجيو الفيديو اللي دخلوا دروك اللي يبغوا حالتين. بارطاجيو لنا الفيديو وربي يحفظكم ان شاء الله ولا يستر عليكم ان شاء الله ونموت عليكم. زيد راك تشوفوا رانا واقفين في طرحكم. خلاص زيد الفام لا فام لا الفام ممكن الفام خلوه التالي. الفام رانا جايين الفام خلوه شيو فراي. هاك ساعه كي داير كحل المواطن 35000 و 40000 50000 ديتاي صافي. هذه تتغير فيها البراسلي. كاين براسلي كري وبراسلي مارون وكاين اللي فيها براسلي نوار والاحمر كاين كاع اللي براسلي. زيد هذه وريناها الساعه صح. شاف طاي صافي وكيات كيس هاك ساعه كي داير. امني مادامني نحفر مادامني كاين السومه والسلعه اللي كي داير 35000 35000 35000 هي حنينه حنينه. هاك الشيء كي داير ساعه حنينه. انا بغيت تهضر هاك كي داير هذه الغوش تاعها هذه الغوش تاعها هاك كي داير هذه الغوش تاعها 35000 وبالديتاي 50. الغوش تاعها هي اللي كي داير بزاف. واش ما بقاتش راحت كاع. طاروا بها في السماء. طارت بها في السماء. السومه هذه لافير عيش يا مواطن. هذيك حنينه بزاف هذيك كي داير رطبه. هذيك كاين لي كولور كاين لي موديل كاين كلشي. عولوا زيدوا شنو نروحوا لهم مصروف. هنايا هات منا اللي حداها هذيك واه. هيا روح كبلي قالك نص يبي شويه زداجه زيد شويه عاود قيله صح. اي عييت انا صاير
فيها حد هذيك هذيك داير 35000 هذيك كي داير مره ولا كحل كي داير مره 35000 هذه الجلد هذه جلد 50000 جمله. السلعه اللي كاينه هنايا كاينه في وهران ياك السلعه اللي كاينه هنايا كاينه في الحانوت تاع وهران هذه 35000 جمله. شوف كي دايره شوف عاود شوف عاود شوف غاية بالك ما شفتش بالك ما شفتش عاودتو بالك ما شفتش خلي بالك ما عندكش هذيك عاود بالك ما شفتش ها عاود سقفها لك فوالا هذيك كاين اللي ما شافش 35 جمله وراه كاين لي كولور لي موديل لي موتيف كل شيء. سمحوا لنا ما نطيقش نقول لكم كل شيء باش نبقاو شويه وقت باش اللايف ما يجيش طويل تبغي ديري كادو باباك تبغي ديري كادو لاي واحد كامل. هذه دات 38000 50000 جمله 50000 جمله. الحانوت تاعنا في مصغالين غادا راهي باينه في الباج تاعنا. مرحبا بكم وزيدوا نوريكم لي موديل ما نقطعوش ما نقطعوش سنزيدوا هالي كاين لي موديل لي موديل كاع ما يكملوا هذيك تاع الكوبرا هذه تاع الكوبرا هذه اللي فيها لانسي تاع الكوبرا هذيك كي داير من الداخل ذهبيه وشابه وعريضه وطويله داير 35 جمله 50000 ديتاي. حد الشابه عند حاليتم ومرحبا بكم بالجميع. ايوا صح بنتي هذه كي دايره في المارو في الكوير هذيك كي داير فليت كي تجي فليت شا كي دايره لبسه قمون 50000 هذه اللي يكون في العلم تاعكم هذه برا دير 150 200 فيها موتور الشباب فيها موتور زيتونه هذا فيها موتور يعيطوا له الزيتونه. هاكي زيد ورانا واصل نروح شوف هنايا هاك غلط هنايا بالك لا هذوك كنت نعاود فيهم هذا ما شفتش النص راه ونص ياسين هذوك كمل معاه هاليك بدان هذا بدان هذا شوف الدان كي داير دا هذه دارت 35000 جمله 35000 جمله 50000 ديتاي جايه رطبه وحنينه مع الكوستيم مع الكلاسيك مع كل شيء مع قمجه ايش يا مو شوف شحال فيها من كولور دا اوريجينال هذا النوار. المهم نعم نوري لكم هذيك دايره فين. سمحوا لي خاوتي انا عييت هاكي مروه قدي منه صح نوريكم حاجه ثانيه شوف شفتي هذه ما وريناها شو هاي كذا كي 35000 جمله و50000 ديتاي خويا. بارطاجي فيديو عندكم 35000 جمله و35 كاع تخدموا ان شاء الله بربي كاع تخدموا اللي راه قاعد في الدار اللي راه قاعد اللي ما صابش خدمه مليون 2 ملايين تعاود لك نورمال. هذيك هذه شافيها هذه فيها داتير تاع الشهر وكل شيء وفيها الساعه 35000 بالداتير 35000 واش تحسي روحك في لاضات اللي كاين كاش ما توظف في لاضات ولا واحد عنده عرس ولا حاجه هي 35000 وفيها في النوار هذيك النوار تاعها كي رايح صاي هادو منا كاع 35000 تاع 30000 قلنا لكم هادو تاع 30000 صاي. شنو نوريكم ثاني راكم بزاف بسرعه هادي دوك وين نروحو كاين بزاف كاين المهم نوري لهم الصور كيما هكا منا باسكو كل قابسه فيها 5 تاع لي موديل ولا 6 تاع لي موديل 8 وكاين الكونتيتي وتبارك الله راه كاين الخير راه كاين السلعه خاصك 1000 2000 كاين. المهم ما غاديش نقول لكم كلشي باسكو باش يقدنا الوقت نروحوا للنسا دروك عاودوا لي كيما كنت نروحوا للنسا شوف معايا تبع معايا مليح هذه الساعه الاستيك عليك هذه شحال الجمله شحال 20000 جمله هذه 20000 وبالديتاي 30000 هاي كي داير
شابه بزاف هادي. شا فيها ونقول لكم شا فيها. فيها الدوري فيها الدوري، فيها بلون، وفيها بلون لي فون تاعها نوار، وفيها تور دوري، وفيها تور دوري دارت 20000. وكاين فون تاعها نوار 20000، وكاين اللي وريناها نورمالمون هادي صاي ورينا هذيك سي بون. هادو منا 20000 جمله 20000 جمله 30000 ديتاي. 30000 ديتاي صح. هذا السؤال منه ما كاين منهم لا روحوا ننسى. ليمون. هذا الليمون، هذا الليمون، هذا ماشي كيما تاع وهران، هذا ليمون تاع وهران انا دايرنا 40000، وهذا زايد عليه ب 500000 باسكو هذا تاع التكيل، والاخر جاي براسلي. هذا دار 45000 جمله الجمله 45000 بالديتاي دار 60000 60. صاي كيما الحوايج راهم يبيعوا 60000 كل واحد وشحال يدير. كاين تلحق 320000 كل واحد والله يسهل. هذه فيها بلاستيك هنا ثقيله ياك خليها باش ما تخططش. خليها أيه. صاي فيها لي كولور، فيها الاخر 45000 ديجيتال. فيها الدوري، فيها البرونز، فيها الارجون. فيها لي كولور. نوري لهم لي كولور. هذه في الديجيتال، في الديجيتال كاين زوج تاع الديجيتال، كاين الديجيتال، كاين الديجيتال كيما هذه في النوار هي تاع البوطونه، وكاين درك عليها. هذه في الليمون دات 45000 جمله، 45000 جمله 60000 ديتاي. ديتاي. اللي بغى يدير ديتاي مرحبا به، نبيعو ديتاي وجمله. هذه تاع الساعه اللي وريناها نعاود نوريها لكم، تاع اللي تقلع كيما هكا، تقلع عليك شوف كيما هكا، تقلع كيما هكا وتلصق كيما هكا. يا درا ياسر هذه اوبسيون جديده هذه. اوبسيون جديده هذيك ساعه كيما كان لا تدي على النص. هذه شحال درناها؟ شحال هذه؟ تاع 35000. 35000 نزيدو صح. هادو منا نخلوهم، هادو منا نخلوهم باسكو راهم منا. نروحوا للساعه الدواره. هذه الساعه هذه انا بوصله وريتها لكم في الفيديو اليوم. هذه الدور، هذه الجمله دات 45000 45000 اللي يدي كونتيتي كبيره نديروا لها السومه فاني اقل صاي. فوق ال 500 نديروا لها السومه اقل. شوف كي داير. كاين هذا الكولر صح، وكاين هذا الكولر. شحال كاين من كولر؟ كاين 10 12 ولا صح. هاي صح. هذه هاي شكون يكون هذه الدور، ونوريكم شحال فيها من كولر. هذا تبع معايا، دير معايا الكاميرا. النوار، وهذه ناش قلنا هذا الموف، هذا الموف. شباب بزاف. هذه 45000 جمله، وبالديتاي شحال كتبيعوا فيها؟ 60000. 60000 جمله، 60000 جمله. وحنا رانا مبازيين بزاف على الجمله. هذيك هذه الدور فيها هذيك شتا حسب الحركه تاعك. هذه الدور هذه صافي. كاينه الحمراء وكاينه الحمراء برونز. زيد شوف الصفراء، الصفراء انا هذه قرصه في الشتاء. الصفراء هذه قرصه في الشتاء الصفراء صح. خلي معليش هذا كولر نوار. نور وبلو. هذه نوار كي داير. هذه نوار دوخك. الزوكر تاع الزوكر هذه دات 45000 ليمون. هذه 45000 جمله. 45000 جمله، وبالديتاي دارت 60000. فيها البلو ورينا لا بمرينا. بلو ورينا زيد. انا داير السومه الشباب بزاف، تدي فوق ال1000 عندك السومه كاع واحده اخرى. برونز. برونز زيد. شحال رانا واصلين من المشاهده؟ 415. هوجو صح معليش. الله يفتوح. الصفراء يتحاوسوا عليها. صح. هذه الزجاجه تاعها مهرسه. هذيك في الصفراء.
وفي الليمون وحده اخرى صافي كاع كاين موف تاع موديل وحده اخرى. بارطاجونا الفيديو عندكم دي اون فون تاعها ديال نوار. صح غادي نوريكم كيما هكا خاطر حمراء. هذه جايه كاع حمراء هي حمراء. هذه ودي ما غاديش هذه فاني حمراء زيد. ما غاديش تفضل. هذه فوتناها وكاين بلو لي فون تاعها بلو. هاي شابه بلو فوالا. هيا لي 45000 60000 جمله. لا دير مرة لو بوم ديال شنو الناس كيما كنصورو كيما كنصورو. لا صاي وخرها من الوسط وخرها من الوسط. سي بون اما هنايا بقى. لا لا عاود رجعها كيما سالت نعاود نجحها. صاي بقاو هادو صاي عاود كيما انا عاود بقاو هادي كونسونطري معايا نطلو هادي. هادو نضربو لهم غير هكا لا هادي هاك فوتوا معاهم. فوتوها كيما هاك باسكو الوقت ماش قدنا. هادي 30000 جمله. نروحو عندهم تبع معايا تبع معايا ساعدني 30000 جمله جملة 50000 ديتاي. حزامه من مليحه هادي تاع المتتحه اللي يجي زيتونه كحل. هادي 30000 50000 جمله. زيد حمراء زيد كي داير هادي 30 الصومو هاديك 30 50 ديتاي صافي كاع 50 ديتاي وهذه 30000 جمله. اللي باغي يعاود على روحه اقل هذه ديرها مع تاع 20000 هذه صح. هذه 20000 ياك 20000 30000 جمله صافي صافي هذه ديرها مع هذو تاع 20000 هيا 30000 صراحه تمشي ما غادي نولي بزوج دروك 30000 50 جمله. ترونت في الباب هذا كي داير ساعه ريا دخول مدرسي دخول جامعي تلبسيه انساتي هذا كي داير هذيك مع الوقت 30000 جمله 50000 ديتاي. حاجه تمشي بكره. هذه شحال دارت؟ هذه دارت 80 في اللاصي الاولى. هذه في اللاصي الاولى 80 جمله. هذه جمله 40000 هذه لا نعاودو لها بري باسكو دخلنا عليها جمله دروك. هذه جمله تبع معايا جمله 46000 بالديتاي. عاود لها بري تاعها 80 قلعها هذه صاي. انا نقصنا كاع فيهم في البري اخر ميدخل ساعه جديده كلشي ينقص 30 صاي. عرفت شنو صرا عندي هنايا باسكو عيب هادي هنايا 30 تاع الليمون كاع لي موديل غدوه ان شاء الله يدخلوا فيها 40 كولور و40 موديل. صافي الليمون جديد راه داخل. هادي 30 هادي ديرها 30 فاني. هادي تاع 50 ديرها 30. هادي قلنا 20000 هادي 30 هادي تاع 45000 20000 وهادي 30 اي نارك. المهم السلعه تاع اليوم هذه وريناها لكم. برضو ما تنساوش بارطاجيو الفيديو عندكم وان شاء الله اللايف ما يكونش طول عليكم. وغدوه ان شاء الله فاني راهي داخله السلعه الليمون تدخل الصباح ان شاء الله ولا تدخل العشيه والله ما على بالي. راه فيها كاع الانواع تاع الليمون اللي يجي فيها كتبه مرور. دارت 30000 جمله وبالديتاي دارت 50000. مرحبا بكم سوا اللي تاع الجمله سوا بالديتاي. ما تنساوش بارطاجي الفيديو عندك وربي يحفظكم والسلام عليكم.